بسم الله. السلام عليكم. نبداو نقطعو الكنافه تاعنا. بسم الله. كي هكا باليد. الرطال تاع كنافه ديري معاه كاس تاع سمن. زيدي لها ربع كاس تاع الزيت. نزيدو مغرفه تاع سكر glace، نزيد شوية. رانا في رمضان ونسحقوا l'énergie، رمضان والفطار ماشي كيف كيف. نزيدو ندخلو كلشي مع بعض هكايا. لازم كل حبه تاع كنافه يتوشيها السكر ويتوشيها السمن تاعنا. ندهن المقله تاعنا بالسمن. كوني ساخيه شوية باش ديري السمن ولا دهان هكذا باش ما تلصقش. ساخيه واش معناتها قوي هكا. ونبداو نحطو الكنافه تاعنا هكذا. بسم الله. هكا خبزيها في المقله بالتساوي هكذا. حاولي انك هنا تجي شوية مايلة هكايا، تكون نسحقوها مايلة هكا. ضغطي مليح مليح هكذا. زوج كيسان تاع حليب، انا préféré في اللحظة زوج كيسان ونص تاع لحظة. نزيدو لهم 4 مغارف تاع المايزينا، مغرفه تاع سكر، نضربوها لهنا هكذا. كي تبرد نغطوها بالكنافه الاخرى. دروك كي بردت نغطوها بالكنافه هكذا، وهي سخونة نديروا لها العسيله تاعها، العسل. راه كملت التحلية تاعنا كما هو. زينتها ب noix de coco والتزيين اختياري. هاي هيك ما شاء الله هايلة. لسهرة رمضان، صحتكم.